أبزي أصل زلا عير على ما يستنفسني بحال ناير أبزي أتشبيت أخت حزن حرت غيلا أجزابير أملاخ بوسن درت بسقا مقلاصو زي شجر نقرالو إفيسون معرف كلته كاف شديش تسقاب شو من تخمزي بال كم بقولكم يا مالتي سلازي إفيسون معرف كلته وطر شديش نسو بملك أملاخ كنسو نت معرنت أملاخ مغانو منم أي منزعني سب كوينو تتأمي نايزل عالم حبستينا عيبو العنين سب كوينو ما انت لمنه إنه كواي ستيو نايزل عالم هيوت علوي نايزل عالم هيوت كيبز زي كأملاخ منال يوحنس وانجيل معرف 14 أبون قويتان تبلون لهم إيوون أنا إيه قويتان ممهرن أملاخ أنا إبل كتيلو دما يوحنس وانجيل حدا معرف حدا قطر حدا بمجمرتا قال نبره اتقال دما أملاخ نبره نسخة قال أملاخ نبره إبل أزين على سب كينو جبريل كتولدي يخيل وامبر كم جاي بلان هجينا بتحطو خناعتو وانجيل يوحنس معرف 14 قطر 9 5 إبل قويتان فيليبوس كم زي ولا نو كندز زعقل كام نبركاس أبو أرينا بوليلو زخول زمان مساهم كله خبيت فلت أنا اليوم نجزابير كتفلت أري حسب مخانو كتفلت يتخلن ركع يا طبابو مساهم ده الله خبيت فلت أنا اليوم سلازي بسجا خمزيركم تصليو أب سماي تنبر أبونا بولو أنا دما نسالسان سلستن عمت مساهم تجلس الزاربة زل عالم أب سماي تنبرو نمن تاج زابير سب كوينو هات إرملسي نجزابير سب زخون اللي مخنيات كزارب كله خمسي بل ملكع باريا وسيدو رؤسو أحسيرو سب مس مسألة بنبرتو سب مخانو كم سب كوينو ترغبي بل كالاي كورنتوس معرف شو من تقطر شعاته سجى بيتنا يسوع كريستوس تفلتي يخم ما نسخاتكم بتدحنتم انت كتهبتمو هابتام كنسو من انتاكم دخيي بل سلمتاي بعد دامز مسألة بدل بعد دامز مسألة بدل أدال زمسألنا إلا نخصص لزنبرنا أدام أوسجال بيسماسيو سكينة عايب جرفوني أيمن نسخاتكم دمان من قصة سماعتكم دو تجمعوا بليل وانجيل يوم ماتيوس عيرة عشرة شومنتن ود سبد ما خجلجل هواتم أنت بزح بجاك حلف مبار كجلجل وين مسألة تمرك أرعيا خون مسألة أبزا مدري سنة مقبار ميرو انتايلو أنا أقرن تحاتي بس هم قاعد تحتنا مارو أنا يقرن تيلا يقربولو أنا صادق كنو نو كم زيبل مالتي كم تنقويت هذا مثلنا نسخاتكم دمان أنا مسلي نقويت أنا ملحنا نيس كريستوس ممثل أنا صادق كنت هاي فوتهم صادق زي غير زبالك يا سولومون شحاتيو عقب جيجاجير سلت أنا تمنت إلو خيرو كابدكون أباريا خيرا داويت سحجيرو زميو كلهم تقبروا جيجاد أمبر صباعي بنت سلازي بس سلازخونه خمسي بل يوحنس وانجيل معرف حدا قطر 10 4 قال سقا خونه حقن صقان ولي بانا خونه እግዚአብሔር ሰብ ኮን ከሎ ኃጢአት አይተረኽቦን ኣብ ሱረቱ ማርያም ኣብ ቁርአን እንታይ ዝብል ማለት ሰይጣን ዝበሃል ዘይተንከፎ መርየምን ነው ዒሳን ይብል መጽሐፍ ቅዱስ ድማ ነው እንታይ ይብል ቃል ስጋ ኾነ ሓቅን ጸጋን ወልዩ አባና ሓደረ ይብል እትፈታንን አቡ መጽይሉ እንተኾነ ግን አቡ ዋል ሓደ ይረኸበን ይብል ንቆሮንጦስ ድሕሪ ይኸደ ይብል ወደ አምላኽ ትኾንካ ስነዚ እምኒ ሕብስ ትኾን ይብል ብዝሰብ ዝብላ አይነብርን ይልዎ ተመሊሱ በዚ ጽደፍ ክብለ ኸሎ አምላኽ አይተፈታተን መን አምላኹ ንሱ አይተፈታተነኒ ይቆይሎ እግዚአብሔር አምላኽካ አይተፈትን አና አምላኽካ ይቆይሎ ሰይጣን ማሐፊር ኸደ ስለዚህ ሆነ ነዚህ ሲ እንታይ ዘጣራጥራሃሊ ወይ ዕብራውያን ምዕራፍ 2 ቁጥር 17 ስለዚህ ነቲ ኃጢአት ህዝቢ ምእንቲ ኸጣዓርቕ ብናይ አምላኽ ዘበለ ድንጋጸውን ሊቀ ካህናት ምን ትኸውን ብኩሉ ነቶም ኣሕዋቱ ክመስሎም ደለየሉ ነቢያት እንታይ ኢሎም ክውለድ እዩ ስለዝበሉ ቃሎም ክፍጽም ኢሉ ኢሳያስ ንኣብነት ምዕራፍ 9 ነው ድንግል ክጠንስ ክትወልድ ያ ስለዝበለ ተወሊድ እሞ ቁርአን ጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ንምንታይ ተወሊድ ዝብል ኣሎ ትንቢትናቱ ትነግራሎ ከቤቶም ጽያኸም ስለዝኾነ ንድሕነት ነርአያ ኢሉ መጽኢሉ ድሕሪኡ ርእሱ ክሳዕ ሞት ኣትሓተ ክሳዕ ሞት ኣብ መስቀል ተኣዘዘ ይብል ብስጉ በኣምላኽነት ኸ ሎሚ ገነት ምሳይ ኣለኻ ኣብ ገነት ዝነብር መን እዩ ኣምላኽ ነቲ ሽፍታ ምስኡ ተሰቒሉ ኸ ኣብ ገነት ምሳኻ ኣሎ ኣብ መስቀል ከሎ ኣብኡ ኩሉ ዝኽእል መን እዩ እግዚኣብሔር ኣብዚ ከሎ ንፋስ ኣብ ኩሉ ዓለም ዝመልእ መን እዩ ንፋስ እግዚኣብሔር ግን ካብ ንፋስ ዝረቅቕ ስለዝኾነ ኣብ ኩሉ ክነብር ብጸቢብ ደረት ክግለጽ ዝኽእል ኩሉ ነገር እዩ ኣብ ቆጥቋጥ ኮይኑ ክዛረብ ኽእል እዩ ሰይጣን ከየጋገየካ ግን ምጥንቃ ኣነ ኣምላኽ አብርሃም ይስሐቅ ያዕቆብ ንሙሴ ክዛረብ ኸሎ ባይዘወይ ክሪኦ ከለኹ ግን ሓንቲ መዓልቲ ኣላህ ተዛሪቦ ይፈልጥን እዩ ቁርኣን ርእይዎ እውን ኣይፈልጥን እዩ
أنا من حاطير ملسناهم جبريل بهال ملاك نهر هاليو عبيت مقدس كم يلو خمس قول بيت كريستيان ناس يلو قوي ماله جبريل دي سيد أنا أبن تاكت فلي وياهم سيد أنون كم زقلت ردوا نجري سلز خونسي بمن تاكت فلي وياهم نادي ملسي بيت كريستيان كو نميوسين تايلو بزات كم تبصم أي تراخ ملاك كم خا مدري جبر كم أسخا خلوا نعم زمرسلو خي جاجي خيرو محمد جن دك إيش خلوا تحاني قوة إزبل كبسرة خلوا مالتي حاني قوة أقرأ أبو ليبل نسدما تحاني قصلت نبره ولا حنتي جبرني عقل صعوبي ثلاثة جزء خم يلو خير كله جن أما جرشنا بعشا خير نبي قريتها